السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رابط طالبات الصف الثالث الاعدادي. النهاردة ان شاء الله هنكمل حل كتاب المعاصر 2021 Unit 3 Festivals and Special Days، يعني المهرجانات والأيام الخاصة. طبعا في ناس كتير اول مره تدخل القناه فوق في قائمه التشغيل، وناس بتسالني في الكومنتس في قائمه التشغيل في القناه من فوق. هتدخل تختار الصف الثالث الاعدادي 2021، هتلاقي شرح يونت 1 يونت 2 يونت 3، وهتلاقي حل كتاب المعاصر لو انت معاك المعاصر برضو يونت 1 ويونت 2 كده يونت 3 ان شاء الله فوق في قائمه التشغيل. اول جمله معانا The ancient Egyptians اللي هم المصريين القدماء used استخدموا for writing in the past. كانوا بيستخدموا ايه في الكتابة زمان؟ papyrus ورق البردي، wood خشب، glass الجزاز، sand اللي هي الرمل. كانوا بيستخدموا ايه في الكتابة؟ طبعا البابايروس اللي هو ورق البردي. A is an important day يوم مهم with lot of activities and beautiful shows. هو يوم هام مليان activities يعني أنشطة، beautiful shows يعني عروض رائعة. ده اسمه ايه؟ festival مهرجان، school day يوم دراسي، holiday اجازة، spring الربيع طبعا festival. to keep food put it in there علشان نحافظ على الطعام نضعه في ايه؟ can البصفيح، pin سلة، freezer اللي هو الفريزر، pan حلة. طبعا الحفظ دايما بيبقى في الفريزر مجمد. When is شم النسيم؟ متى شم النسيم نقط؟ In April or May يا في شهر 4 يا في شهر 5. متى decorated يزين، celebrated يحتفل، kept يحافظ، colored يلون. طبعا verb مهم جدا هو verb celebrate يعني يحتفل. متى يحتفل بشم النسيم؟ March اللي هو شهر 3 the celebration of Mother's Day in Egypt. celebration يعني احتفال بعيد الأم. presents يقدم ويعرض، service يعني يخدم، represent يعني يمثل، preserve يعني يفحص طبعا يمثل عيد الأم. when you eat لما تاكل without having to pay any money من غير pay يعني يدفع. لما تاكل بدون ما تدفع it means it's يبقى الأكل cheap رخيص، expensive غالي، free مجاني، difficult صعب طبعا free يعني مجاني. When do people متى الناس نقعد the new year in your country؟ امتى الناس نقعد برأس السنة في بلدكم؟ listen يستمع، appear يظهر، celebrate يحتفل، hold يقيم طبعا بيحتفلوا برأس السنة. which of the following is the opposite؟ و opposite يعني عكس كلمة outside. outside يعني خارج، عكسها ايه؟ in inside، upstairs downstairs في الطابق الأعلى والطابق الأسفل طبعا inside، وin يعني في. Do you know هل تعرف who نوع the radio من اللي اخترع؟ intend ينوي، invite يدعو، invented يخترع، insist يعني يصر على. تاخد حرف الجر on طبعا invented. Start spring الربيع begins يبدأ when flowers on trees لما يحصل الورد على الأشجار. appear يظهر، disappear تختفي، preserve يحفظ، decorate طبعا appear. spring is a or an time of the year. private يعني مميز، unknown غير معروف، special يعني خاص، own يعني يملك طبعا special time. are big pots أواني used for cooking different foods علشان نطهي فيها الطعام. fans محبين، pins سلات، pans الأواني، pins طبعا pans دبوس. light shirts التيشيرتات الخفيفة are not in summer grown تتزرع، worn تلبس تصريف أساس من wear، coat تمسك، held يقيم طبعا worn. his ideas أفكاره are always they are wonderful terrible سيئة، horrible فظيعة، fantastic رائعة، boring مملة طبعا fantastic. doing school not help students learn better يعمل libraries مكاتب، stairs سلالم، gates بوابات، activities الأنشطة هي اللي بتقوم. in Bosnia they give eggs to people not free مجاني اسمها for free، and free of طبعا for free. I started English 20 years ago. start بيجي بعدها ايه؟ teaching to teaching taught طبعا يا to المصدر يا اما
verb زائد ing عندنا هنا teaching. ليه؟ لو to teach ماشي. to not people suffered from، و suffered from يعني يعاني من coronavirus in the USA في الولايات المتحدة الأمريكية. 2 million 2 millions 2 millions apostrophe، طبعا 2 million عشان في رقم قدامها يبقى مش هنضيف اسم. In some countries في بعض الدول there is a flower festival in spring long months long اللي هو طبعا احتفال طويل اللي هو month long، بيقعدوا شهر يحتفلوا. In Australia في استراليا the start of spring بداية الربيع in September every year. طبعا الجملة ديت بداية الربيع يحتفل به مبنية للمجهول، وهنا في every من الكلمات الدالة على المضارع. قاعدة المضارع بتقول object مفعول is أو are، والماضي was أو were is أو are was أو were plus البي بي زائد التصريف الثالث للفعل. هنا في جملتنا بيقول لي في استراليا the start of spring يحتفل به، يبقى طبعا هنا is celebrated. In the past fish every day السمك كان بيمسكوه، يبقى ماضي. الجملة ديت السمك كان في الماضي يبقى was caught. coats الجواكت in winter by people ترتدى wear wore are wearing، طبعا is أو are والبي بي يبقى are wore. The short story القصة is in simple English writes wrote written writing، طبعا is والبي بي طبعا من write written. The first Olympic Games أول ألعاب أولمبية إنجليز 776 BCE، طبعا ده قبل الميلاد يبقى أقيمت. الجيمز جمع يبقى was were والبي بي were holding are holding were held are held، طبعا were held يعني أقيمت. mobiles everywhere في كل مكان use is used used are used، طبعا موبايلات جمع يبقى are used. how fish preserved in the past في الماضي والسمك مفرد يبقى was fish preserved. the museum 70 years ago من 70 سنة ماضي is built ولا was built، طبعا طالما ماضي يبقى was built. who was the first car by هنا في was يبقى محتاجين تصريف ثالث inventing invented، طبعا invented. boiled eggs are bite for breakfast جمع البيض ياخد is ولا are، طبعا are يبقى are eaten. هنشتغل بقى دلوقتي rewrite. people cook eggs in big pans الناس بتطهي الطعام في big pans. أول حاجة أحددها وعايز are، أحدد المفعول هنا اللي هو كلمة eggs والفاعل people، يبقى هنبدأ بالإجز يبقى البيض هو هنا مديني are. التصريف الثالث من cooked يبقى eggs are cooked in big pans. عايز أكمل أقول by people ماشي، مش عايز خلاص مفيش مشكلة دي اختياري. tourist السياح take many photos of the pyramids السياح يلتقطوا العديد من الصور. فين المفعول؟ الصور، يبقى نبدأ بميني photos العديد من الصور of the pyramids كلها دي المفعول، صور كتيرة. take زمن ايه؟ زمن مضارع يبقى ياخد is ولا are، طبعا صور تاخد are، والتصريف الثالث من take taken. by يعني لو عايز اكمل by tourists. The secretary didn't write the letter last week ما كتبتش الخطاب. فين المفعول؟ الخطاب هو مديهولي يبقى the letter الخطاب. الجملة زمانها didn't يبقى ماضي يبقى was ولا where was. الجملة مثبتة ولا منفية يبقى wasn't. التصريف الثالث من write written الخطاب لم يكتب the letter wasn't written last week الأسبوع الماضي. عايز أكمل أقول باي وأكمل مفيش أي مشكلة. هقول طبعا باي وأنزل اللي هما أو اللي هي السكرتري. How do people celebrate New Year in China؟ كيف الناس بيحتفلوا برأس السنة؟ ده معمول سؤال مفيش مشكلة، نفس الفكرة اللي احنا بنحل بيها مش عايزين لخبطة. أول حاجة ندور على المفعول هنا طبعا احنا كده كده هننزل كلمة هاو. المفعول هنا كلمة New Year. طيب الجملة هنا زمانها ايه؟ زمانها مضارع. طب النيو يير هياخد is ولا are؟ هياخد is، يبقى لازم نقول how is. new year كيف رأس السنة. التصريف الثالث من celebrated وعايز أكمل in China by بواسطة people اللي هم الناس.
in festivals في المهرجانات people eat special food الناس بتاكل طعام خاص عايز eaten. طبعا عندي انا كلمة in festivals في المهرجانات دي مش مشكلة فيها خالص. هنبدأ بمين المفروض؟ special food. special food اهم حاجة اشوف زمن الجملة زمنها ايه؟ eat مضارع يبقى is eaten يؤكل is eaten by people in واكتب في الاخر كلمة festival. جورهام بيل invented the telephone من المفعول the telephone جملة ماضي يبقى was invented اخترع by جورهام أو جورهام بيل. Do you do your homework هل أنت بتعمل الواجب بتاعك وعايز يبدأ بإز يبقى is المفعول مين؟ your homework. هل الواجب بتاعك تصريف الثالث من do done by you وأحط question mark. صلاح scored 3 goals عايز يبدأ ب 3 طبيعي يبقى 3 goals 3 أهداف. الجملة زمانها ماضي يبقى were scored by صلاح. were the blankets dusted by سارة هل البلانكتس البطاطين dusted يعني يزيل التراب by سارة. هو هنا عايز يبدأ بديت يبقى عايز يرجعها الأكتف يبقى هل سارة dust هتبقى مصدر عشان did مصدر did سارة dust the blankets اللي هي البطانية. يوسف didn't watch TV يبقى التلفزيون wasn't تصريف الثالث من watched by يوسف. عندي هنا محادثة وقلنا المحادثة في فيديو في القناة كيفية حل محادثة لازم نشوفه. أشرف and أيمن are talking about spring بيتكلموا عن فصل الربيع. Which season do you like most أنت بتحب إيه فصل؟ أكتر فصل بتحبه على spring is my favorite أكتر حاجة الربيع. راح قال له حاجة قال له نوت قال له it's my best season 2 وبتاعي أنا برضه هو بالنسبة لي أحسن حاجة يبقى أقول له ماذا عنك how about أو what about you. طيب وأنت بالنسبة لك مين؟ برضه قال له نفس الفصل spring. اشمعنى؟ عشان هو قال له هو بالنسبة لي المفضل. سأله سؤال قال له I celebrate it by going to the garden عن طريق الذهاب للحدائق يبقى كيف يعني how. القاعدة كانت بتقول احنا شرحناها في الفيديو celebrate فعل ليس بيس هنجيب له do والاي يحول إلى you يبقى how do you celebrate مصدر it. What do you do there طب انت بتعمل ايه هناك؟ we not but we don't pick flowers بنعمل حاجة بس مش اما نلتقط او مش بنقطف الزهور ممكن بنلعب we play in the park مثلا احنا بنلعب في البارك بس مش بنقطف الزهور. yes it's forbidden وforbidden يعني محظور او ممنوع. you can enjoy sitting in some parks in شم النسيم انت ممكن تستمتع بجلوس بعض الاماكن في شم النسيم for نقط you don't have to pay وطالما مش هندفع بقى اسمها for fire نار free picnic festival طبعا مجاني free. My sister wrote a grade for the school magazine كتبت article مقالة homework housework reason طبعا article. In our family في العيلة بتاعتنا Mother's Day عيد الأم is always cooked بينطهي أو يطبخ celebrated يحتفل opened يفتح decorate يزين طبعا celebrated. The flowers in the spring الزهور في الربيع the new life after winter تمثل حياة جديدة celebrate يحتفل whole يمسك أو يقيم represent يمثل revise يراجع طبعا represent. My favorite نوع is عيد الفطر. عيد الفطر ده festival مهرجان celebrate يحتفل decoration تزيين custom عادة طبعا ده festival يعني مهرجان. Not is the email sent by سلمى قال له yes سلمى always does. is the email was the email are where طبعا الإجابة هنا مضارع يبقى السؤال كان مضارع والإيميل مفرد يبقى is. عندي اختيارين ما ينفعوش خالص ولا was ولا where عشان إجابة present. محمد صلاح scored 70 goals for Liverpool عايز وير محمد صلاح جاب 70 هدف. فين المفعول هنا؟ طبعا 70 goals والجملة ماضي يبقى where هو مديني where scored تم إحرازهم
for Liverpool by محمد صلاح. They didn't tell us the bad news. هما ما أخبروناش الأخبار السيئة. عايز يبدأ هنا بالمفعول يبقى the bad news. The bad news الأخبار السيئة wasn't عشان بتعامل معاملة المفرد كلمة news. The bad news wasn't بعد كده written أو told sorry to us طبعا by them. Did عمر write the letter؟ عايز was يبقى was. هنجيب بعد was طبعا المفعول. هل الخطاب التصريف الثالث من write wrote written by عمر. عايز هنا paragraph من 110 words عن festivals المهرجانات أو الاحتفالات. ممكن نختار أكتر من مهرجان ونكتب عنهم ونتجاوب في نهاية الكتاب. During Ramadan nights أثناء ليالي رمضان children like to decorate the street بيحبوا يزينوا الشوارع with balls core lanterns فوانيس costumes اللي هي زي التقليدية. وعندي هنا pikes درجات طبعا lanterns. is a very soft wind رياح كده خفيفة breeze نفس path يستحم breeze يعني نسيم هواء عليل birds عيد ميلاد breeze. During the night people wear colorful costumes اللي هي زياء تقليدية breaks باراديز العروض meals اجابات shops المحلات طبعا باراديز. My mother made our house look nice خلت منزلنا جميل she not it bought اشترته sold بعته decorated زينته damaged دمرته طبعا decorated. After the match young people lit بعد المباراة اللعيبة أضاءوا plants نباتات storms عاصفة fireworks ألعاب نارية clothes ملابس طبعا اللي بيضاء الألعاب النارية اللي هي fireworks. In China children are given red بياخدوا red نوع that contain يحتوي على money on the day of the new year pens أقلام pencils envelopes ظرف basket سلة envelopes. At there were fireworks to welcome the new year at midnight منتصف الليل midday في الظهيرة mid size حجم متوسط mid air منتصف أو هوائي طبعا اللي هي midnight في منتصف الليل عشان لعبنا تنور. علياء is my she lives in flat next to mine عايشة في شقة جنبنا بالظبط. neighbor جيراننا hero بطل parent والد uncle عم طبعا neighbor. In China there are parties when people wear colorful costumes عادات uniforms زي موحد shirts trousers طبعا زي تقليد اللي هو costumes. How long does the summer holiday كم طول المدة اللي بتقعد أجازة تستمر cost يتكلف last تستمر list قائمة pass يمر طبعا last. عيد الفطر is to celebrate the end of Ramadan quote brought stood held طبعا عيد الفطر لما يقام علشان هو نهاية السنة أو نهاية رمضان. فسيخ is fish which is dried بيجفف with sugar سكر salt ملح flour chocolate طبعا salt. we congratulated her احنا هنئناها congratulate بياخد حرف الجر on يهنئ على بيجي بعدها الفيرب ذات ing. this tradition هذا الشيء التقليدي also dates to ancient Egyptian time. date في حاجة اسمها يرجع تاريخها إلى اسمها date back up back behind over يعني يرجع تاريخها إلى تركيب على بعضيه اسمه date backs on. we food in the fridge الأكل في التلاجة keep preserve eat swim طبعا نحافظ عليه اللي هو keep. your friend asks you what you do at the new year ماذا تقول في هذا الموقف؟ صديقك بيقول لك عملت ايه في النيو يير. طبعا ممكن نقول أي حاجة مثلا we decorate our homes. You are asked what you find in the sky on festival أما تلاقي ايه في السماء في المهرجانات. ممكن مثلا I find بنلاقي fireworks اللي هي الألعاب الايه الألعاب النارية. You tell a friend what you did last Saturday قول لصاحبك عملت ايه يوم السبت اللي فات. أي حاجة في الظهيرة طبعا هتقول له مثلا I read أو I read خليها ماضي a story أنا قرأت إيه قصة. أي حاجة مفيش أي مشكلة كله ينفع ده open مفتوح. A tourist is talking to Samir about the day of شم النسيم. سائح بيتكلم مع سمير عن يوم شم النسيم. Hi, I'd like to know some information about شم النسيم. عايز أعرف معلومات عن شم النسيم. Do Egyptians enjoy the fresh spring air on this day؟ هل المصريين بيستمتعوا بالهواء النقي في هذا اليوم؟ Hello sir طبعا هنقول yes أو sure they do اللي هم المصريين.
سأله سؤال قال له people usually have picnics in parks. المصريين عادة بيروحوا الحدائق أو بيروحوا على النيل، يبقى بيعملوا إيه؟ what do people، ماذا الناس do بقى يعني هنا do يعني يفعل، إنما do فعل مساعد ده on that day. what do they eat for lunch on this day؟ بياكلوا إيه في اللانش في الغداء؟ متهيألي أشهر حاجة في اليوم ده they eat اللي هو طبعا الفسيخ. راح قال له حاجة، قال له فسيخ is salted fish. يبقى ما هو الفسيخ؟ what is فسيخ. ما هو الفسيخ؟ قال له فسيخ is salted fish هو ملح أو سمك مملح. situation a friend asks you what your parents، ماذا الوالدين give you for عيد الفطر، بيدوك ايه في عيد الفطر؟ ممكن نقول my parents الوالدين give me بيدولي غالبا money for عيد الفطر. you are asked about the steps to preserve fish أو fresh fish. عشان نحفظ السمك ممكن نقول first، أول حاجة احنا بنعمل ايه السمك مثلا fish is put، وput يعني ايه؟ أما يوضع in big pots في أواني ايه؟ أواني كبيرة. بعد كده بنعمل ايه بقى؟ then نختصرها شوي we add بنضيف عليه السولت، المكان ضيق شوية اللي هو الملح on it. A tourist ask you how to celebrate شم النسيم. ساح قال لك انت بتعمل ايه في شم النسيم؟ we go to the park، احنا بنروح الحديقة. there are fireworks في ألعاب نارية and the sky is not with colors مليانة بالألوان. fill طبعا يملأ يعني fill. in Egypt people use salt on fish to preserve it. بيحطوا ملح على السمك الباد الفريش الديرتي البويل طبعا السمك الطازة علشان يحفظوه. الجملة اللي بعدها بيقول لي when we decorate eggs for شم النسيم، لما بنلون البيض we try to use not colors from plants dirty metal natural strange طبعا ألوان natural طبيعية مش غريبة ولا معدنية ولا قذرة. عيد الفطر is held after the of رمضان end middle start midnight في نهاية رمضان end. when we stand on the beach واحنا على الشاطئ we can feel a blowing from the sea smell breeze touch headache صداع طبعا هواء عليل يلمس ويشم. fish not in special freezer escaped escaping keeps keep طبعا السمك هنا escaped يحفظ مبنية للمجهول. why do people preserve fish وعايز is، يبقى هنبدأ ب why is fish ليه السمك، واجيب التصريف الثالث اللي هو preserve it يعني يحفظ. the carpenter makes tables of wood بيعمل ترابيزات من الخشب، عايز يبدأ ب tables يبقى ترابيزات الجملة مضارع يبقى are made أو tables of wood معلش are made يعني تصنع by أو of wood ماشي by النجار اللي هو the carpenter. they didn't visit the zoo last week ما زاروش الزو. فين المفعول؟ the zoo حديقة الحيوانات الجملة ماضي يبقى wasn't visited لم يتم ايه زيارتها last week الأسبوع الماضي by them. آخر سؤال معانا في lessons 3 و 4 اللي هو عايزين ايميل عن عيد الفطر، وفي فيديو في القناة بنشرح فيه ازاي نعمل ايميل، وفي فيديو نازل ان شاء الله برضو جديد هنشرح الموضوعات الجديدة اللي موجودة معانا. عمرو is going to meet his friend today رايح يقابل صاحبه النهارده. father قال له what are you going to do with your friends هتعمل ايه مع اصدقائك؟ قال له we want to have a picnic but we don't know where to go احنا عايزين نعمل بيكنيك بس مش عارفين نروح فين. قال له حاجه، قال له the zoo is a nice place for a picnic الزو مكان جميل، يبقى ممكن يقول له what is the best place for the picnic ما هو افضل مكان what is the best place ما هو افضل مكان for a picnic. nice what can I take for the picnic اخد معايا ايه بالنسبه للبيكنيك؟ قال له حاجه، قال له that's a good idea دي فكره حلوه جدا، يبقى ممكن مثلا يقول له some food بعض الطعام and camera ممكن تاخد معاك كاميرا.
قال له that's a good idea، قال له حاجة، قال له sure the sun is very strong today، الشمس قوية. يبقى ممكن مثلا يقول له should I take، هو أنا لازم آخد معايا مثلا my hat، آخد القبعة بتاعتي. قال له the sun is very strong today، طبيعي إن هو في الآخر هيشكره، هيقول له thank you. السؤال اللي بعده مواقف. you tell a friend what you do last Friday at midday. قول لصاحبك عملت ايه يوم الجمعة في فترة الظهيرة. اي حاجة مثلا ممكن نقول I was playing، انا كنت بلعب computer games. you meet your friend on the first day of the new year. قابلت صاحبك اول يوم في نيو يير، هتقول له طبعا happy new year. A friend asks you what you usually do before and after having lunch. بتعمل ايه قبل وبعد الاكل؟ طبعا اشهر حاجة I usually wash my hands، يعني انا بعمل ايه؟ بغسل ايه. وهنا في الكومبرينشن في القطعة بتاعتنا عندي بيقول لي there are many festivals for spring. في مهرجانات كتير واحتفالات بفصل الربيع. but there are also festivals for autumn، وفي احتفالات للأوتم، وأوتم اللي هو فصل الخريف. in England، على سبيل المثال في انجلترا، one of the most important autumn festivals، واحد من أهم المهرجانات is the harvest festival، اللي هو مهرجان الحصاد. this celebrates the time when fruit, vegetables and crops are harvested. بيتحصدوا in September or October، في شهر 9 بيتحصدوا أو في شهر 10. in England many crops، محاصيل كتير only grow in the spring and summer when the weather is warmer، لما الجو بيكون دافي. the crops are ready to eat، بتبقى جاهزة للأكل in early autumn، في بداية فصل الخريف. when farmers are busy bringing them، إحضارهم from their fields، طبعا اللي هي الحاجات اللي فوق. ready for people to eat during the cold winter months، وبياكلوهم في الأشهر اللي هي بتكون cold، بتكون برد في الشتاء. in the harvest festival، في مهرجان الحصاد children take fresh fruit، بياخدوا fresh fruit و vegetables and other food to schools، بياخدوها المدرسة and put them in their classrooms، وبيضعوها في الفصل. at this time children sing songs، بيغنوا أغاني and give thanks for the good harvest، وطبعا بيشكروا ال good harvest. after that the food is put into boxes، بيتحط في صناديق and is given to people who need it، وبيروح للناس اللي محتاجاه. أول سؤال معانا هنا بيقول لي why is the harvest festival celebrated in autumn؟ ليه بيحتفل به في الأوتم؟ هنقول طبعا as، لأنه it's time، إنه وقت. when، عندما الفروت، الفاكهة، والفيجيتابلز، الخضروات، and crops are harvested. ده وقت ايه؟ وقت harvested، اللي هو وقت ايه؟ وقت حصادهم. why is the food from the harvest festival put into boxes؟ ليه بيتحط في صناديق؟ to be given to people، عشان يتعاطى للناس. to people who need it. why do you think crops don't grow in winter؟ ليه مش بتطلع في الشتاء؟ as، لأن the weather، لأن الطقس is very cold، لأن الطقس بيكون بارد. the underlined word harvested means، كلمة harvested معناها collected، eaten، cooked، cooled، واحنا قلنا يحصد يبقى يجمع collected. the underlined pronoun them، them بيشير لإيه؟ طبعا الفارمرز، في الكروبس، fields، الوينتر مانثس، طبعا بيشير للكروبس اللي هي المحاصيل. في القصة John and Squire Jordan Ginger marry Legs Squire Jordan's wife began to respect، ورespect يعني يحترم. Squire Jordan wanted to give the boys a lesson، عايز يدي الأولاد أو عايز يدي الأولاد درس. named the horse Black Beauty، سمى الحصان Black Beauty. were bad and cruel to their horses، كانوا سيئين وقاسيين، كان في قسوة. were kind، كانوا طيبين وجنتل ولطفاء to their horses. John and Squire طبعا كانوا kind، كانوا طيبين مع الهورسز. Ginger طبعا began to respect، احترمته بعد ما زعق في الراجل. Mary Legs
wanted كان يريد to give the boy a lesson كان عايز يديهم درس. square Jordan's wife طبعا هي اللي سمت الحصان Black Beauty. Do you think that Mary Legs was wrong to throw the older boys off back؟ هل انت مع ان ماري ليجز يرمي الاطفال ويوقعهم في الارض من فوق الحصان ولا مش مع كده؟ طبعا ممكن نقول يس وممكن اقول نو. ممكن لو قلت يس اقول he didn't hurt the boys هو ما اذاهمش. وممكن اكمل اقول and he wanted to teach them a lesson كان عايز يديهم درس. in what ways يعني الى اي مدى. do you think working animals الحيوانات التي تعمل are better or worse than a machine هل هي افضل ولا اسوأ من الماشين؟ طبعا I think انا نعتقد ايه ان ال working animals الحيوانات التي تعمل are worse because machine لأن الآلات do more work. أنا هنا جيت مع مين؟ جيت مع الآلات. قلت الآلات بتعمل more work طبعا. ممكن نقول save time وبتوفر الوقت. وممكن أجي مع الانيمالز نقول they have feeling إن هم عندهم مشاعر. There was no electricity on the farm ما كانش فيه كهرباء في المزرعة. So the farmers used knots so that he could read الفلاح استخدم النقط عشان يقدر يقرا. fireworks stick lantern cupboard طبعا فانوس. The ancient Egyptian year had 3 العام المصري القديم كان فيه كام؟ 3 أسابيع. weeks season 3 فصول. months شهور springs طبعا season. salt الملح is used to not fish and other food بيعمل ايه؟ pack celebrate preserve decorate طبعا بيحفظ يعني preserve. At some festivals في بعض المهرجانات children join a parade and wear colorful costumes happy pictures flowers طبعا اللي هو الزي التنكري أزياء تنكرية. What not collected by Marwa last week money for charities فلوس للمؤسسات الخيرية. What was collected what is what being what are طبعا what was. People walk along the beach to enjoy the cool blowing from the sea يستمتعوا بالبريز بالكريم السموك ستيم طبعا النسيمة والهواء العالي. السؤال اللي رايت I didn't send the email أنا ما بعتش الإيميل. طبعا هنا عايز the email هنبدأ بذا إيميل. الجملة هنا ماضي يبقى was ومنفي يبقى wasn't. التصريف الثالث من send الإيميل لم يرسل by me. Tourists usually visit the pyramids السياح عادة بيزوروا الأهرامات يبقى نبدأ ب the pyramids الأهرامات. جملة زمانها مضارع يبقى are usually الأهرامات عادة visited يتم زيارتها by مين؟ by tourists. Do people eat special food at festival هل بياكلوا طعام خاص في الفيستيفال؟ عايز يبدأ بإز إز نجيب بعدها المفعول على طول يبقى is special food هل طعام خاص. eaten تصريف الثالث من eaten at festival عايز اقول by people ماشي. اخر سؤال معانا شم النسيم celebration in Egypt اكتب باراجراف عن شم النسيم في مصر. دلوقتي هنبدأ بقى ندخل على المراجعة اللي على اول 3 وحدات. عندي هنا او صفحة 126 فيها اختبار صغير على الوحدة الأولى. أول حاجة بيقول لي شادي met his friend فادي. عندي هنا بيقول لي شادي met his friend فادي that has been to هرجادة اللي كان في الهرجادة الغردقة. How are you فادي؟ Where have you been؟ أنت كنت فين؟ قال له fine هم قالوا فوق في الهرجادة يبقى هنحول اليو I have been to هرجادة. not I traveled there last spring ده وقت يبقى when. travel فعل ماضي يبقى did والI يحول إلى you. travel مصدر there. قال له حاجة قال له I stayed in a beautiful hotel يبقى where
برضو stayed فعل ماضي يبقى where did you I stay. Did you enjoy؟ sure طبعا استمتعت أو yes of course. Choose a bazaar is a market or a group of shops for selling بيبيعوا food, drinks, souvenirs, clothes طبعا هدايا تذكارية. You can go in the water is shopping, windsurfing, snorkeling, riding. طبعا احنا ممكن نروح نعمل نقط in the water، و in the water يعني على سطح المية أو داخل المية قصدي، يبقى طبعا snorkeling هو اللي in the water. إنما لو on the water يبقى الwind surfing اللي هو ركوب الأمواج. You are asked about your note when you visit another country. لما بتزور بلد تانية passport, notebook, workbook, festival طبعا محتاجين passport. You not watch too much TV, it wastes time. بيضيع الوقت. Should, shouldn't, may, must طبعا shouldn't. Tourists get information about tourist attractions from بيحصلوا على معلومات من التورست attractions مواقع الجذب from notebook, text book, guide book, concert طبعا الكتاب الإرشادي. A bazaar is a place where you can go تروح تعمل هناك fishing, shopping, running, swimming طبعا shopping. عندي هنا سؤال rewrite بيقول لي I advise you not to take photos of people unless you ask them. I shouldn't هنشيل الجزء ده كله وهنقول you shouldn't انت لا يجب ان انت take تلتقط صور يعني photos وكمل الجملة الآخر من أول هنا كل ده هينزل زي ما هو. You should visit Aswan in winter. I advise. إيه قاعدة advise؟ I advise you to visit. أنا أنصحك إن أنت تزور أسوان وكمل in winter وأشيل الجزء ده أو visit نزلت خلاص. I advise you to see a doctor هنشيل الجزء ده. أي قاعدة should you should see a doctor. أنت لازم تشوف دكتور. ندخل على تيست الوحدة الثانية، اختبار الوحدة الثانية. ماهر and علي are talking about reading بيتكلموا عن القراءة. هاي علي is there a library in our school؟ هل في مكتبة عندنا؟ هاي ماهر طبعا مثلا قال له sure أو yes there is. سأله سؤال قال له I go there twice a week بروح مرتين يبقى كم مرة؟ كم مرة يعني ايه بقى سنة تالتة؟ how often وجو هجيب له do والآي يحول إلى you يبقى how often do you go there انت بتروح هناك كم مرة؟ مرتين في الاسبوع. سأله سؤال قال له yes I borrow many books يبقى قال له مثلا do you borrow هل انت بتستلف books؟ قال له ايوه انا بستلف كتير. what kind of books do you prefer؟ ايه نوع الكتب اللي انت بتفضلها؟ ممكن يقول له adventure او detective او historical adventure stories او adventure books. عندي هنا مواقف. your brother passed an important exam أخوك عدى امتحان مهم. express your feeling. I felt سعادة يعني ايه طبعا عشان نجح في الامتحان. passed يعني يمر. express يعني يعبر وpass يعني ينجح أو يمر. هو طبعا مر في الامتحان. you are asked about your feeling when you saw a snake لما شفت تعبان. I felt خوف يعني frightened أو scared أو worried براحتي في الشغل. Your teacher asks you how you are feeling today انت حاسس بيه النهارده وعامل ايه النهارده. ممكن اقول له I am fine. ممكن اقول له I feel انا اشعر happy او اي حاجه. I not much money فلوس كتير on buying books. took اخذ spent يصرف give يعطي made طبعا spend. A detective helps المحقق بيساعد in their work. doctors دكاتره teachers مدرسين police vets طبعا طبيب بيطري البوليس طبعا. wet is the opposite عكس wet cry dry try bright طبعا dry. She has time to read this book. little time few time fewer few time لا تعد واللي بتيجي مع لا تعد little. نجيب محفوظ was an Egyptian. نجيب محفوظ كان ايه؟ كان writer كاتب engineer مهندس دكتور أثليت لاعب قوة. طبعا نجيب محفوظ كان writer. number 6 the boy was with fear وفير يعني الخوف. funny trembling بيرتعش. happy سعيد treating يتعامل طبعا كان بيترعش من الخوف يبقى trembling. هنا unit 3 الوحدة الثالثة. منى is going to meet هتقابل her friends today. what are you going to do with your friends today؟ هتعملوا ايه؟ we are going to have a picnic. نقط to السلام بارك يبقى أين where are you going رايحين منتزه السلام. نقط food water and your head when are you going طبعا رايحين السلام بارك
وهنا منى سألت سؤال، الأم قالت طعام ومية والقبعة. What should I take؟ يا ماما هو المفروض إن أنا آخد معايا إيه؟ When are you going؟ انتوا هتروحوا إمتى؟ ممكن نقول مثلا at 7 o'clock، هنروح الساعة 7. I hope you enjoy your time there. أتمنى إن انتوا تستمتعوا. طبعا هتشكر مامتها، شكرا يعني thank you. شم النسيم means not the breeze. smiling, smelling, spilling يسكب، يتهجى، يشم، يبتسم smelling. People wear colorful in special parts. costumes, decoration, lanterns طبعا اللي هو الزي التنكري. A or N is an important day with lots of activities. يوم مهم. storm العاصفة، earthquake زلزال، festival مصر العضلات طبعا festival. Who wear fireworks by invented طبعا مبنية للمجهول يبقى invented. In spring we know شم النسيم celebrate play represent. see طبعا في الربيع احنا بنحتفل. We know at our homes with red paper lanterns in Ramadan. فوانيس حمرا في شهر رمضان. bake يعبئ، decorate يزين، celebrate يحتفل، preserve طبعا we know at our homes with red lanterns يبقى احنا بنزينها يبقى decorate. I took many photos of Elephant Island. التقطت صور كتيرة لجزيرة الفيلة. عايز taken فين المفعول؟ من أول many photographs، كل ده المفعول. هننزل بيه هنا هنقول many photos of Elephant Island نكتبها، وبعد كده الجملة زمانها took ماضي يبقى where. تصريف الثالث من took taken by me. هقول تاني عشان اللي مش فاهم. هنبدأ من المفعول many photographs صور كتير لإليفانتين آيلاند لجزيرة الفيلة were taken by me. few tourists visit أسوان in summer. سياح قليلين بيزوروا أسوان في الصيف. is visited يبقى أسوان is visited يتم زيارتها in summer في الصيف by بواسطة وكمل اللي هما few tourists. I didn't send the email. أنا مبعتش الإيميل يبقى the email. didn't ده ماضي بسيط يبقى wasn't. sent لم يرسل by me. بعد كده عندي هنا page 131 صفحة 131 اختبار على الثلاث وحدات مع بعض، ريفيجن على أول 3 وحدات. right منى and أحمد are talking about their hobbies بيتكلموا عن هواياتهم. good morning, can I ask you some question؟ ممكن أسألك بعض الأسئلة. good morning ممكن نقول هنا yes of course. not my favorite hobby is reading books يبقى what is your favorite hobby؟ ما هي هواياتك المفضلة؟ قال له قراءة الكتب. قال له science books يبقى what kind of books؟ ايه نوع الكتب؟ do you like اللي انت بتحبها. what about you؟ طب وانت؟ قال له حاجة wonderful I know it it's a sport you can do underwater. انها رياضة بتتمارس تحت الماء. يبقى ممكن نكون قلنا له هنا مثلا الدايفنج، الغطس، او السنوركلينج او السكوبا دايفنج. قال له رائع انا عارفها انها رياضة بتمارس تحت الماء. عندي اي رياضة، عندي السنوركلينج والسكوبا دايفنج كل ده، وممكن اقول كلمة دايفنج زي ما انا ما قلت. عندي المواقف situation. you advise انصح your brother not to walk in the middle of the street يبقى اقول له you انت. shouldn't لا يجب ان انت walk in the middle of the street هننزلها زي ما هي، ما تمشيش في وسط الشارع. you suggest علي بابا restaurant for having lunch with your friend. اقترح مطعم علي بابا يبقى I suggest أو I recommend going to علي بابا restaurant for having lunch. هكتبها زي ما هي ونشيل الجزء ده. I suggest going to علي بابا restaurant for having lunch. أو the best place to have lunch is علي بابا restaurant. أو I recommend. فاكرين درس recommendation؟ درس التوصيات. A friend asks you what you thought of a scary film that has just finished. صاحبك قال لك ايه رأيك في الفيلم السكيري؟ سكيري يعني مرعب. هتقول طبعا I felt scared أنا حسيت بالرعب، أو I felt frightened حسيت بالخوف. عندي هنا comprehension القطعة
أول حاجة بيقول reading القراءة is a very good habit عادة جيدة. It gives us new ideas بتدينا أفكار and improves improve يعني يحسن our language اللغة. When you read you need to be in a quiet place محتاج مكان هادي. It's better to wear your reading glass تلبس النضارة if it's necessary. You should لو ضروري. You should read different topics لازم تقرأ موضوعات مختلفة. To remember what you read علشان تفتكر انت بتذاكره. It's a good idea to have a pen in your hand يكون معاك قلم في ايدك. To underline or circle تاخد خط او تاخد دايرة the important points النقاط المهمة. Try to discuss what you have و discuss يعني يناقش. حاول تناقش what you have. Read with your friends مع أصدقائك. People read for different goals. goals يعني أهداف مختلفة وأغراض. Some people read for enjoyment. في ناس بتقرأ عشان المتعة. Just to feel happy عشان يشعروا بالسعادة and spend nice time. Others يعني آخرون people طبعا. Read for work للعمل. Students الطلاب. Read for their study or research عشان المذاكرة والأبحاث بتاعتهم. All of us read the news كلنا بنقرأ الأخبار and the weather report والتقرير الإخباري بتاع الويذر بتاع الطقس. We also read message بنقرأ رسائل emails and letters that we receive. How is reading a good habit؟ كيف تكون القراءة good habit؟ نرجع للصفحة الأولى. قال لي it gives us new ideas and improves our language وبتحسن اللانجوج بتاعتنا. دي number 1. Why do you think you need to read in a quiet place؟ من وجهة نظرك ليه محتاجين مكان هادي واحنا بنقرأ؟ طبعا to understand يعني نفهم what we read اللي احنا بنقراه. How can you remember what you read؟ كيف نتذكر اللي احنا قرأناه؟ نرجع كده لبداية القطعة. بقول to remember what you read عشان تفتكر اللي انت ذاكرته محتاج بقى it's a good idea to have a pen in your hand underline a circle to important points. طبعا ده رقم 2. What does the underlined word others refer to؟ others اللي goals الأهداف people الناس points نقاط glass النضارة طبعا people. The underlined word enjoyment المتعة means discussion محادثة mysteries ألغاز sadness الحزن pleasure يعني متعة وسرور. الستوري Black Beauty's mother مامة Black Beauty Mary Legs Black Beauty Square Jordan's wife had one white foot قدم بيضة. said why don't we call him Black Beauty قالت ليه ما نسموش Black Beauty. told him to be gentle and good قالت له تبقى gentle و good. wanted to teach the boys a lesson كان عايز يعلم الأولاد درس. had one red foot رجل حمراء. Black Beauty's mother طبعا هي اللي wanted told him to be gentle قالت له تكون gentle. Mary Legs wanted to teach a boy a lesson عايز يديهم درس. Black Beauty طبعا ايه had one white foot Square Jordan's wife B هي اللي قالت ليه ما نسموهوش Black Beauty. Why do you think horses like Birtwick Park؟ ليه الخيول بيحبوا Birtwick Park؟ طبعا ممكن نقول it's a lovely place مكان محبوب with comfortable stable مليء بالاسطبلات المريحة. Number 2. Why do you think people should do with the horses that bite or kick؟ لو عندنا حصان أو حاجة أو حيوان bite أو kick أنا شايف إن we should نعمل إيه معاه؟ we should be kind نكون طيبين معاه. ممكن حد يقول we should sell زي ما أنا هبيعه مفيش مشكلة. ده قلنا ده critical thinking تفكير نقدي. الاختيارات quotes المعطف in winter by people wears are worn طبعا passive are worn. Our teacher asked us to write a of our visit to the museum نكتب title عنوان character شخصية description وصف conclusion طبعا description. We worked for 2 hours احنا اشتغلنا ساعتين. Then we took a breath shake يهز break راحة kick يركض أو يسدد break. Not stories show us how to solve problems بتعلمنا حل المشكلات. Adventure مغامرات historical تاريخية travel السفر طبعا detective اللي هي البوليسية. Who was the of the first train؟ Who was the المخترع invention inventor invitation writer طبعا inventor. When spring starts لما الربيع أو فصل الربيع بيبتدأ أو بيبدأ flowers on thousands of trees represent تمثل appear يظهر invent يخترع end ينتهي طبعا appear. علي has more books in his bag than أحمد. علي معاه كتب أكتر من أحمد وعايز في your يبقى أحمد
has fewer books in his bag than علي. علي معاه أكتر يبقى أحمد معاه أقل. I advise you to study hard for the final exam. أنصحك تذاكر عشان الامتحان، وعايز should يبقى you should. أنت لازم يجي بعدها المصدر على طول اللي هو كلمة مين؟ study for the final exam. How do people celebrate the new year in China? كيف الناس يحتفلون بالنيو يير في تشاينا؟ عايز celebrated يبنى المجهول يبقى how the new year، أو ممكن في الأول نقول الفعل المساعد طبعا في الأول، يبقى المفروض نقول how is the new year in China اللي هو المفعول. كلها دي new year in China، مالها بقى؟ celebrated يحتفل به. احط علامة الاستفهام. طبعا عايز اقول by people ماشي. how is the new year in China celebrated؟ a special day that you have celebrated. اخر حاجة معانا اللي هو ال special day that you have celebrated، يعني يوم خاص انت بتحتفل بيه. هتختار اي يوم، عندك شم النسيم، عندك ماذرز داي، عندك عيد الام، ومطلوب تكتب 110 words. وبكده نكون وصلنا لنهاية يونت 3 والمراجعة الموجودة على 3 وحدات. انتظرونا ان شاء الله في استكمال باقي الكتاب، والسلام عليكم ورحمة الله.